وباش يكون على 1 طن باش يخرج لهم هذاك ال flacon صغير. Ouais voilà، هذا غسلت به برك، شوفوا ها، ni filtre ni والو. هذا غسلت وشللت وجهي، جاكو تشوفوا la différence. حاجة اللي ننصحكم بها انكم تنشفوا papier ولا بسربيتات تاعكم الخاص، اللي عندهم des cicatrices تاع l'acné، اللي عندهم هكا par exemple هادوما les cicatrices تاع la peau sèche اللي يخرجوا لنا. Voilà ها شوفوا هكذا. My baby, my Valentine. Can I you to make you what temperature it is? If you leave me a good time, I swear. You are like the oxygen I need to survive. I'll be honest. Love what temperature it is. If you leave me a good time, I'm so obsessed. I want to chop your heart. Never did it back and it's Open up, make us feel love. Yeah, my love, one thing. You make a bad man sing. Loving the thought of me, I am so obsessed. I want to. Voilà donc واش حنقول لكم، j'ai fait mon maquillage هكا rapidement، وحاجه remarquيتها c'est que مع les massages تاع الاخر، شوفوا شفتوا double menton، شوفوا الغلوغ كما يقولوا لهم، الغلوغ تاعي ماهوش يبان بزاف. انا الغلوغي وقتاش يبان؟ هذا وقتاش يبان بزاف؟ كي ندير خماري هكذا، كي نديرو هكا بان normal. المهم ما يهمش. واش حنقول لكم فيما يخص l'huile de figue de Barbarie، elle est magnifique البنات، اللي مازال ما شراوهش ما حاش تندموا عليه، رائع. Donc voilà، انا je propose لكم تشرو الصابون معاه باش تجيكم la box complète. وريت لكم واش فيها لداخل. La livraison تاعهم elle est super rapide، l'équipe تاعهم بزاف هايلة، من les équipes اللي sont super professionnelles خدمت معاهم. Donc voilà، c'est la marque Elo Beauty. نخلي لكم le site لهنا pour passer une commande. دخلوا هنا تلقاو روحكم directement في la promo، ال code promo تاعي plutôt، تلقاو روحكم directement في code promo تاعي، راهو directement مديور في le site بلا ما تكتبوا اسمي ولا، راهو direct في هاد le lien، تدخلوا فيه تلقاو روحكم le prix كيفاش كانوا كيفاش ولا بال code promo تاعي، نخليه لكم لهنايا. La livraison كامل les ولاية، paiement à la livraison et puis voilà. Donc la livraison Alger et كامل les ولاية، 58 ولاية elle est disponible. La livraison est super rapide et le produit il est génial. Donc هذه هي، نخليكم le lien، نخليكم شحال كانوا شحال ولا و c'est tout. كي يلحقوكم comme d'habitude à chaque fois تبعتوا لي، donc بعتوا لي. وفيما يخص انستغرام اللي راهو يخرج apparemment، كنت نفتح في message تاعكم، ماشي غير انا ال feed تاعي، l'actualité تاعي، ال feed bon وين يخرجوا لي الناس اللي ما abonnيتهم، ال contenu تاعهم، تصاورهم، les vidéos اللي يديروهم، يخرجوا لي ناس ماشي ما abonnيتهم، يسوجيري لي شغل يقول لي، نلقى نقول يا شكون هاد، نلقى follow ماشي مفولويتها، وما يخرجوليش الناس اللي نفولويتهم ولا les pages اللي نفولويتهم. Donc حتى نكليكي اسم بنادم اللي نحب نروح ندخل نشوف contenu تاعو باش نلقاه. Et apparemment يديرها معنا كامل، donc هادي ما فهمتها. En tout cas je sais pas انستغرام واش صار له، apparemment انا كاع كيف يخرجوا لنا الناس ما نعرفوهمش، والناس اللي نعرفوهم ما يخرجوا لنا، الناس نتبعوهم ما يخرجولناش. Bref، على بالي بلي انا ال compte تاعي ماهوش يخرج بزاف عباد، à chaque fois اللي يخوني message انا راح نكتب اسمك باش نلقى ال compte تاعك. Welcome to Instagram. Apparemment انستغرام ولا هكذا، je ne sais pas وعلاش وكيفاش الحل، je ne sais pas، راني برك نحكي معاكم. Et si vous avez remarqué انستغرام ولا شغل كاع des vidéos ولا شغل تيك توك، et ولا ولينا حنا par exemple صناع محتوى لازم نصنعوا المحتوى اللي انستغرام او حبنا نصنعوه، شغل لازم نتبعوا les trends، يعني نتبعوا العفايس اللي راهم trendy، ولازم نديروا la musique اللي راهو حابها انستغرام باش يلحق ال contenu تاعنا للمتابعين تاعنا، ماشي pas لناس واحد اخرين. بكري كنا نديروا هكا باش نلحقوا لناس واحد اخرين يابونيونا، لا لا دوكا لا ما abonnينا ما يخرج لهم ال compte تاعنا، c'est grave. انا حنعتزل، انا خلاص نعتزل ال social media. ان شاء الله. اصطلاحي كان مع اللغوي، لو كان معنى اللغوي كل مغضوب عليهم. الله احكم ايتي. ما نجوى. هو تبيان لكل شيء. عملنا هاد ال chambre مازال كيما هي. اي بيعت خالتي والله. السلام عليكم. Alors رانا في جاردن سيتي. حبيت نقول لكم نهار السبت، سمعوني، نهار السبت على 2 l'ouverture تاع اميريا شوب راح نكون لهنايا، راح نتلاقاو، راح نتعرفوا، راح نتصوروا، et راح يكون كاين plus de 10 gagnantes راح يربحوا. انا في plus grand écran تاع جاردن. Merci Pa. Pa, merci for believing in me. Karima, thank you for everything. Voilà, هذا فريناها. Bon, فريناش كلش، mais bon. Demain ان شاء الله is the big day. راني بزاف émue، فرحانة باش تيماجينيو. نقول لكم merci beaucoup على كاع les messages تاعكم. Je suis contente. كيش حبيت نقول لكم c'est un rêve, it's a dream coming true. It's a lot of hard work. Et الحمد لله que voilà. هذه هي. غدوة نقصرو أكثر. J'ai hâte de vous voir demain. Et باش تبارطاجيو معايا فرحتي comme كيما درتو دائما، و merci beaucoup على كل حاجة، parce que بلا بكم ما نجيش هنا اليوم.